بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله كده هنبتدي مع بعض فيديوهات جديدة هتكلم فيها عن جوجل سلايدز. جوجل سلايدز ده هو شرائح جوجل أو العروض التقديمية من جوجل. جوجل سلايدز ده هو البرنامج اللي زي مايكروسوفت باوربوينت، ده المقابل ليه من البرامج بتاعة جوجل. بيعمل السلايدز اللي هي بتعمل بيها البرزنتيشن أو العروض التقديمية. إن شاء الله هنتكلم مع بعض في سلسلة الفيديوهات دي بقى عن إزاي أعمل البرزنتيشن بتاعي عن طريق جوجل سلايدز أو العروض التقديمية عن طريق شرائح جوجل. وكالعادة أول حاجة بنبتدي بيها إزاي أفتح جوجل سلايدز. لو فتحت صفحة بحث بتاعت جوجل من البراوزر بتاعي وكتبت شرائح جوجل أو كتبت في البحث بتاعي جوجل سلايدز، بيطلع لي على طول أول نتيجة. وبعدين بخش على الانتقال أهو إلى العروض التقديمية من جوجل، بيفتح لي على طول الصفحة اللي بقدر أعمل منها اللي فيها العروض التقديمية بتاعتي زي ما أنا كنت عامل. طبعا لو أنا مستخدمتوش قبل كده ما عملتش أي حاجة فيه فهتطلع لي الشاشة هنا فاضية، وعن طريق علامة البلس تحت دي بقدر أخش عشان أعمل ملف جديد في جوجل سلايدز. الطريقة طبعا التانية زي ما كنا بنتكلم في كل الحاجات اللي قبل كده في جوجل شيت أو في جوجل فورمز، عن طريق جوجل درايف بتاعي اللي بيجيب لي كل الفايلات اللي بتتسيف اللي أنا بعملها على أي تاب من الأبس بتاع جوجل. لو دوست على علامة جديد كده هلاقي العروض التقديمية من جوجل. لما أدوس عليها بيفتح لي ملف جديد من ملفات جوجل سلايد أقدر أشتغل عليه. برضو الحاجة الثالثة إن أنا لو دخلت على صفحة جوجل بتاعتي بعدين دخلت على العلامة بتاعت أبس بتاع جوجل دي ونزلت تحت هلاقي العلامة بتاعت العروض التقديمية ديت. لما أدوس عليها برضه بتفتح لي صفحة جوجل سلايدز. وكالعادة ممكن على طول من التولبار فوق لو كتبت سلايدز دوت جوجل دوت كوم بيخش لي على شرائح جوجل على طول. ولو كتبت سلايدز دوت نيو بيفتح لي على طول ملف جوجل سلايد جديد أقدر أشتغل عليه. دي كل الطرق اللي أقدر أخش بيها على جوجل سلايد. طيب أنا هقفل بس تابس كتيرة اتفتحت. زي أي برنامج في جوجل زي جوجل شيتس وجوجل دوكس وجوجل فورمز نماذج جوجل. جوجل سلايدز الفايلات بتاعتها بتتحفظ في الجوجل درايف بتاعك، بتتحفظ في جوجل درايف بتاعك. طيب ال ال أي حاجة أنت بتعملها، أي شغل أنت بتعمله بيتحفظ تلقائي من غير ما بتحتاج إن أنت تعمل كل شوية حفظ للملف أو كنترول اس للملف. أنت أي خطوة أنت بتعملها بتتحفظ تلقائي. الكلام ده بيبان، يعني أنا دلوقتي لو جيت مثلا زودت شريحة جديدة هتلاقي على طول هو ظاهر لك فوق ده جاري الحفظ، وبعدين مكتوب لك تم حفظ التغييرات في جوجل درايف. ولو دوست على هنا بيجيب لك حالة المستند إن هو تم حفظ كل التغييرات على درايف، وإن أنا ممكن أشتغل على الملف من غير الاتصال بالإنترنت. بس أنا طبعا شخصيا يعني ما بفضلش الميزة دي. دي كده أنا فتحت أهو فايل جديد من جوجل سلايدز. أول حاجة بتعملها إن أنت بتكتب اسم أو بتغير الاسم بتاع الفايل ده للاسم اللي أنت عايزه، وليكن أنا سميته كده. ولو دوست على العلامة بتاعة البوكس ديت أو المجلد ديت بتقدر تغير المكان اللي بيتحفظ في الملف ده على جوجل درايف. من الشاشة اللي بتظهر هنا بتظهر لك كل الملفات اللي موجودة عندك وكل الفولدرات المجلدات اللي موجودة في جوجل درايف بتاعك. لو أنت عايز تعمل فولدر جديد هتعمل فولدر جديد هنا، يعني هو وليكن يعني هنسميه سلايدز
وبعدين جوه الفولدر ده هنقل الفايل بتاعي، فالفايل بتاعي اتسيف جوه الفولدر اللي أنا مسميه سلايد. وهو كتب لي تم نقل الفايل اللي أنا مسميه انترو من ماي درايف، من الفولدر الكبير بتاع ماي درايف إلى الفولدر اللي أنا مسميه سلايدز. لو عايز تعمل باك هتدوس على تراجع. دي الواجهة الرئيسية بتاعت جوجل سلايدز. هنلاحظ فيها طبعا كالعادة في المنيو فوق اللي فيها القوائم بتاعتي المختلفة بتاعت جوجل سلايدز، والتول بار اللي فيه الحاجات اللي بتحكم فيها في الكلام اللي أنا بكتبه أو في أي حاجة أنا بضيفها في السلايدز بتاعتي. وهنا فوق خالص الزرار بتاع المشاركة، لو أنا عايز أشارك الفايل دوت مع كذا حد نقدر نشتغل عليه مع بعض. وعندي على الشمال، على الناحية الشمال، في حاجة اسمها المظاهر، ودي فيها زي تمبلتس جاهزة للشرايح بشكل الشريحة أو شكل السلايد اللي أنا بشتغل عليه. إن شاء الله كده هنبتدي نتكلم عن حاجة حاجة في جوجل سلايدز كده بالترتيب، وإن شاء الله يعني نخلص سلسلة الفيديوهات دي ونبتدي نستفيد بيها عشان نعمل بيها برزنتيشن بشكل بسيط وسهل وأسهل إن شاء الله من مايكروسوفت باوربوينت. نتقابل في الفيديو الجاي إن شاء الله.